وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد ورحم محمد وآل محمد أفضل ما صليت وسلمت وباركت وترمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بيننا بين الخيرات إنك مجيب دعوات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جدير. الله أكبر. اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك ونزل بك أنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعمل إلا خيرا وأنت علم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. واشر مع نبي محمد وآل الأطهار الأخيار وصحاب النجباء الأبرار وعباد الله الصالحين والشهداء والصديقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم